السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضمي وكبد وحميات. أتشرف بوجودي معكم. النهاردة إن شاء الله موضوعنا عن فيروس ماربورج. الفيروس ده تابع لفصيلة معينة اسمها الفيروسات الخيطية، وأحد هذه الفيروسات أيضا فيروس إيبولا. هم طبعا الفيروسين دول إيبولا وماربورج مختلفين، ولكن هم بيتماثلوا مع بعض في الأعراض. يعني هم الاتنين بيعملوا حمى نسفية. الحمى النسفية دي عادة موجودة في أفريقيا، وإحنا سمعنا في الآونة الأخيرة عن حالة ظهرت في غينيا في غرب أفريقيا. طبعا إحنا عارفين إن هذا الفيروس المكان المتوطن فيه هو شرق وجنوب أفريقيا. يعتبر وجوده في غينيا دي ظاهرة خطيرة، لأن كده معناها إن هو انتقل لمنطقة جديدة. طبعا احنا بنقول إن هذا الفيروس المفروض إن احنا ناخد عنه معلومات عشان نعرف ما هي طرق العدوى وإزاي نحمي نفسينا منه. اولا فيروس ماربورج ده اول ما ظهر سنة 1967، وظهر في المانيا. وده نتيجة ان هم كانوا استوردوا مجموعة من النسانيس من افريقيا، وكانوا بيعملوا عليها ابحاث هناك. اتعدى حوالي 31 شخص، وتوفى من هؤلاء 7 اشخاص. ابتدينا نعرف معلومات عن فيروس ماربورج، وابتدينا نعمل ابحاث عنه، وابتدينا نتتبعه من سنة 67. هذا الفيروس المكان بتاعه زي ما قلنا هو افريقيا، وبينتقل هذا المرض من القرود او النسانيس، وبيصيب الانسان. لكن هو ليه مستودع، يعني في خفاش الفاكهة هو ده المستودع بتاع الفيروس. يعني بيبقى موجود في هذا الخفاش، في برازه، في افرازاته. هذا الخفاش لا يتأثر بالفيروس، وبالتالي احنا بنسمي خفاش الفاكهة هو المستودع بتاع هذا الفيروس. لكن بالنسبة للنسانيس او القرود اللي احنا بنسميها القرود الجرين مانكي، دول بيموتوا. يعني لما بيصابوا بالفيروس بيحصل لهم وفاة. بعد لما بينتقل هذا الفيروس من الخفاش او من القرود للإنسان، بيبتدي الإنسان ينقل هذا المرض للإنسان السليم عن طريق الإفرازات، وعن طريق الملامسة، وعن طريق الإفرازات التنفسية أو الدم أو البراز أو البول أو حتى السائل المنوي. ولقينا إن هذا الفيروس بيبقى موجود عند الأشخاص اللي شافوا من الفيروس حتى فترة 7 أسابيع. يعني 7 أسابيع ممكن يكون معدي حتى بعد الشفاء. طيب ايه هي المناطق اللي كان ظهر فيها هذا الفيروس؟ هذا الفيروس زي ما اتفقنا اول ما ظهر في ألمانيا، نتيجة قرود كانت مستوردة من أفريقيا. وأيضا احنا لقينا ان حصل عدة أو يعني أوبئة في أفريقيا في العديد من المرات. منها بلاد زي الكونغو، أفريقيا الوسطى، كينيا، جنوب أفريقيا، أوغندا، إنجولا. كل المناطق دي ظهر فيها هذا الفيروس في العديد من السنوات. لكن احنا عايزين نعرف هو الفيروس ده أعراضه إيه.
اهم شيء ان احنا نبقى فاهمين عنه ان هو بيعمل حمى نسفية. طيب، هو في اول اسبوع، اولا فترة الحضانة بتمتد من 5 ايام ل10 ايام لا يظهر فيها المرض. بعد هذه الفترة تبتدي الاعراض عبارة عن صداع، قيء، اسهال، تكسير في العضلات وفي الجسم، ارهاق عام. هذا الشخص بيجيله زي ما اتفقنا ارتفاع في درجة الحرارة، حمى شديدة. هذا الشخص ما بنقدرش نشخصه في الفترة الأولانية، لأنها أعراض تتشابه مع الكثير من الأمراض زي الملاريا، زي حمى التيفويد، وخصوصا لو كانت حالة واحدة. في الأسبوع الثاني من المرض بتبتدي تظهر الأعراض بتاعة الحمى النسفية. المريض ده بيبتدي ينزف وبيجيب دم من الفم، بيحصل له قيء دموي وإسهال دموي، ويتبول دم ويكح دم. وفي نفس الوقت بتظهر كمان طفح جلدي على الجسم، وممكن هذا الطفح يظهر في أواخر الأسبوع الأول. أيضا ممكن يحصل فشل في الأعضاء زي الكلى، زي الكبد، زي يحصل له فشل تنفسي. طبعا هذا المريض العلاج الوحيد ليه هو علاج تحفظي، لأن ليس له علاج. فبنبتدي نديله محاليل، لأن المريض ده بيخش في جفاف، فبنبتدي نديله محاليل عن طريق الوريد، وبنديله مسكنات، وبنديله أدوية تحفظية. لكن حتى الآن لم يتم اكتشاف علاج يشفي هذا المرض. نسبة الوفاة بتصل من 24% حتى 88%. نسبة الوفيات مرتفعة في هذا المرض. بالنسبة للفترة ما بعد الأسبوعين، هذا المريض إما أنه هو يتوفى نتيجة فشل الأعضاء زي الكبد أو الكلى أو الرئة، أو ممكن يدخل في مرحلة يعني استرداد للعافية ويتحسن تدريجيا. طبعا زي ما اتفقنا، أهم شيء بالنسبة للمرض ده الوقاية. بالنسبة للوقاية، أولا لازم نتجنب السفر للمناطق اللي موبوءة، وكمان ناخد بالنا ان الخفافيش اللي هي خفافيش الفاكهة دي بتبقى موجودة في المناجم والكهوف. فناخد بالنا لو احنا بنزور منطقة فيها هذا المرض، ناخد بالنا من هذه الأماكن. أيضا غسل الأيدي باستمرار، وخصوصا كمان بالمطهرات. تجنب أكل اللحوم البرية من الأسواق في هذه البلاد. تجنب ملامسة المصاب أو إفرازاته. زي ما اتفقنا هذا الشخص معدي عن طريق الدم بتاعه، القيء الدموي بتاعه، البول الدموي بتاعه، الإفرازات التنفسية بتاعته. مجرد ملامسة هذا المريض ممكن تؤدي إلى عدوى. مين هم الناس المعرضين ان هم يحصل لهم هذه العدوى؟ السياح اللي بيجوا اماكن موبوءة معرضين، او بيدخلوا كهوف او بيدخلوا مناجم معرضين. الاطباء البيطريين اللي بيتعاملوا مع انسجة مثلا الخفافيش او الانسجة بتاعة القرود معرضين. الباحثين اللي هم بيعملوا ابحاث على هذه الأمراض معرضين. أسرة المريض وأصدقائه معرضين للعدوى. كل الحالات دي كلها معرضين للعدوى. طيب، بالنسبة للإجراءات بتاعة الوفيات، لازم ناخد إجراءات خاصة بالنسبة لجثث هذه الحالات، لأنها معدية. فيجب
في فرق معينة للتخلص من هذه الجثث بطريقة سليمة. ايضا نلاحظ كمان ان الابر او الادوات اللي تم استخدامها مع المرضى لازم يتم التخلص منها بطريقة آمنة حتى لا تنتقل العدوى لأشخاص آخرين. طيب بالنسبة لهذا المرض أحب ألفت النظر ليه إن هو مفيش خوف على بلادنا من هذا المرض، لأن هذا المرض موجود في مناطق معينة. زي ما اتفقنا هو مرتبط بحيوانات معينة، قرود من فصائل معينة وخفاش الفاكهة، ودول موجودين في مناطق أفريقية محدودة. هو خطورته ان هو يعني نسبة الوفيات عالية جدا، زي ما اتفقنا من 24 لغاية 88% نسبة الوفيات، وبالتالي فهو دي الخطورة بتاعت هذا المرض. طبعا مهم جدا ان احنا نبقى فاهمين ان هذا المرض من ضمن الامراض الحمى النسفية. احنا عادة بنشك فيه لما يجي كذا شخص عندهم نزيف، نبتدي نشك ان دول عندهم حمى نسفية. ارجو ان احنا نكون استفدنا من هذا الفيديو. اشكركم جزيل الشكر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.